السلام عليكم اخواني اخواتي، معكم النوبي هنا من Deep Cove في District of North Vancouver، Deep Cove، BC، كندا. احنا في ال park هنايا. هاي Deep Cove يا جماعة، شوفوها، هذه Deep Cove. وهذا معكم اخوكم النوري او الآن حال وقت الأكل، ناكل إن شاء الله. أو الخير موجود، أو ال trout، الخير موجود كما يقولوا. عندك السمك truite، trout، شكشوكة، وهذه tomato، طماطم الصغيرة، هذه cherry tomato، حب الملوك كما حب الملوك دايما، حمص، زيتون لبناني، okay. Yeah. المنظر الخلاب. هذيك تشوفها au fond خلاص، هذيك بلكارة وفيها جزر التم، جزر وبلقارة. هاي بلقارة، بلقارة جاية في كوكيتلم من هنا قريبة، ولكن بتروح لها بالسيارة لازم تعاود تخرج من هنا من North Vancouver، تاخد Second Narrows Bridge، وبعدين تعاود تحكم Burnett Highway تديك هناك. وناس سكنات، هام سكنات ورانا، ناس من ساكنة، وال park هنا juste ورايا هنا. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله ونبداو ناكلو. هذه الختام تاع حلقة Deep Cove. دينا لكم 3 1 2 3 4 حلقات، وهذه الحلقة الأخيرة. المرة الجاية إن شاء الله ندير لكم حلقة أخرى إن شاء الله، إن شاء الله نكريو فيها كاياك ولا paddling board، ممكن كاياك أحسن، كاياك، ونروحوا حتى هذيك الجزر هذوك الصغار هذوك، نديكم تما تشوفوا الجزر الصغار هذيك، نروحوا عند بلقارة. وندير لكم حلقة أخرى نروحوا ال trailer اللي كاين هنا. ابتسامة، ابتسم ثم ابتسم ثم ابتسم.